ازيكم عاملين ايه؟ اهلا بيكم في قناه يويو مجدي هاند ميد، وهنكمل سلسله الحروف اللي احنا بدأناها. وحرف الواي بكل سهوله من اسهل الحروف اللي تقدروا تشتغلوها لو انتوا اول مره تشتغلوا حروف زي اللي احنا عملناه قبل كده. بنستخدم مع الحروف اللولي مقاس 8 زي ما انتوا شايفينه كده. بيكون مقاس صغير، بيبقى مناسب قوي. معظم اللي احنا عملناها بتكون في المقاس ده. وهنختار معاه الخيط هيكون 50 ملي. الخيط اسمه خيط سنارة عشان ناس كتير بتسألني في الكومنتات. وهنقص قطعة خيط مش كبيرة، حوالي نص متر بس هيكون معانا وباستفاضة، ونبدأ نشتغل بيه. وزي ما احنا متعودين، بما ان بنعمل حرف مجسم يعني بنعمل قطعة وبيكون مجهزين القطعة التانية عشان نوصلهم مع بعض. هنبدأ اول حاجة نحط 4 خرزات زي ما احنا متعودين بالغرزة الرباعية او الوحدة الرباعية. نحط 4 خرزات بالشكل ده ونخليهم في وسط الخيط، ونيجي عند الخرزة الرابعة هنرجع فيها طرف الخيط علشان نعمل العقدة بتاعتنا اللي احنا متعودين عليها. ناخد طرف تحت ايدينا والطرف التاني برجعه في نفس الخرزة، نسيب الحلقة دي اعدي منها الطرف التاني ونقفل الخيط ونشد العقدة جوه خرزة اللولي. نكرر نفس الخطوة، بس هيبقى معانا كده الخرزة النهائية دي هنحسبها معانا كأنها الخرزة واحد، وهنحط خرزة يمين وخرزة شمال، هيبقى كده كأن معانا 3 خرزات. وهنحط الرابعة ونرجع فيها طرف الخيط نقفل فيها العقدة بتاعتنا بالشكل ده. نشد الخيط زي ما احنا متعودين بعد ما نعدي الطرف التاني، نشد الخيط هنا كويس وندخل العقدة جوه الخرزة كده. يبقى تكون معايا اول وحدتين. هنشتغل بنفس الطريقة وحدتين كمان زي تاني واحدة كده. هنحط خرزة يمين وخرزة شمال، وهنبدأ نحط الخرزة التانية الناحية التانية. يبقى خرزة يمين وخرزة شمال، وادي الخرزة الرابعة نقفل فيها، نرجع طرف الخيط فيها زي ما احنا اتعودنا في الفيديوهات التعليمية بتاعة الوحدات، ونشد العقدة بتاعتنا وندخلها جوه الخرزة. هنكرر نفس التفصيلة تاني، هنا واحدة والناحية التانية 2، التانية هنقفل فيها، وبنفس الطريقة هنقفل في الخرزة الرابعة، او بالنسبة للإضافة هنبقى دي الخرزة التالتة. ونركز في الخطوة الجاية هي اللي فيها التفصيلة المهمة بتاعة الحرف بتاعنا النهاردة. بعد ما عملنا ال4 وحدات احنا عايزين نتجه بأي اتجاه سواء يمين او شمال. فهناخد طرف واحد ونحط فيه خرزتين مرة واحدة، ومش هنحط حاجة في الطرف التاني. ليه؟ عشان هنعمل غرزة او وحدة ثلاثية. يعني هتعرفوا على طول لو شفتوا فيديوهات الحروف اللي فاتت ان احنا كده عايزين نتجه يمين او شمال. يعني بمعنى اصح مش هنكمل في الاستقامة اللي احنا كنا عاملينها، هنكمل بكيرف شوية. هتلاحظوا ان هنا اتجه الخيط اتجاه مائل شوية ناحية الجنب، شايفين الحركة دي؟ طيب وهنثبت الشكل ده ازاي؟ بان احنا هنشتغل فوقيه غرز بقى او وحدات رباعية. يعني هنرجع نعيد ان احنا نحط في طرف واحدة والطرف التاني وحدتين، وتاني واحدة بنقفل فيها. وهنكرر مع بعض ان احنا هنعمل بقى المرة دي غرزة الرباعية اهوت، ونقفل في الخرزة التانية. بعد كده هنزود كمان وحدتين، هنحط خرزة شمال وخرزتين في الجهة اليمين، او عادي خرزة في اليمين، والمهم هنقفل في التانية بالخيط بالشكل ده. ونكرر واحدة كمان وهيبدأ يبان ليكو جزء من حرف الواي، هي التفريعة او السبعة دي. هنبقى كده خلصنا اول تفريعة اهو بالشكل ده. طيب هنعمل ايه بقى عشان نتجه الناحية التانية؟ عندنا حاجتين، يا اما هنرجع بالخيط يا اما نقفل الخيط هنا ونبدأ بخيط تاني، فحسب ما انتوا حابين. انا بالنسبة لي كنت سايبة الخيط فيه طول علشان ارجع في نفس الوحدات اللي احنا عملناها داير ما يدور في كل خرزة بالشكل ده.
لحد ما اوصل للخرزة بتاعت الوحدة الثلاثية من الناحية التانية اهو، ماشية بالتدريج خالص هنا. وكده وصلنا للثلاثية اهو، واطلعها من التالت فص اللي هو ناحية الخارج. نفس الكلام هرجع بالخيط التاني هنا داير ما يدور الوحدات بتاعتي. ودي بتبقى فكرة لذيذة، بدل ما ان احنا نقفل الخيط ويبقى متعامل معانا كذا عقدة او يضايقونا بعد كده اما نقفل القطعتين مع بعض. ده بيوفر علينا برضو شوية او بيسهل موضوع العقد بعد كده اما تتكرر في نفس الخرز اللي احنا هنعدي عليه. او لو تلاحظوا الخيطين طلعوا من الخرزة الجانبية هنا، هنشتغل عليها ايه؟ هنشتغل عليها وحدة رباعية. ادي كده اول وحدة. بعد كده هنشتغل وحدة كمان تانية ونقفل في العقدة بتاعتنا، وبعد كده نعمل كمان وحدة تالتة علشان يبقى نفس العدد اللي هنا بالظبط. وكده خلاص بدأ يبان معانا الحرف بالشكل اللي احنا متعودين عليه. نقفل كده، يبقى تمام قوي. جهزنا القطعة دي وممكن نقفل بقى الخيط في الطرف ده ونجهز القطعة التانية. دي القطعة التانية معانا، المفروض هنثبتها بالشكل ده. يعني نركز بس ان انهي طرف هو اللي على الطرف اللي زيه. هجيب بقى هنا الخيط اهو، طولت بقى الخيط وزي ما انتوا شايفين بحط الاتنين قصاد بعض، وهتلاحظوا هنا خرزتين، يبقى هاخد اي طرف من الخيط اللي احنا حاطينه واحط فيه خرزايه وادخلها في الخرزة المقابلة ليها بالظبط بالشكل ده، فيتكون عندي كده 3. هيبقى باقي ان انا اضيف الوحدة الرابعة اهو بالشكل ده. هجيب الوحدة الرابعة واقفل فيها اهو بالشكل ده. طيب هنشتغل فين بعد كده؟ الخرزتين اللي قدامنا جنبهم على طول، هنا خرزة وهنا خرزة. هنحط هنا الخيط في الخرزة اللي على اليمين وخيط في الخرزة اللي على الشمال بالشكل ده، وبعدين نحط الخرز الرابع وكده تكون الوحدة بتاعتنا. وبنفس الشكل ده احنا هنبدأ نتحرك داير ما يدور بقى القطعة بتاعتنا كلها لحد ما نقفل كل الجوانب من كل الاتجاهات. وهنيجي هنا عند الحتة الاخرانية، عايزة اوريها لكم بس عشان دايما بيحصل لخبطة فيها، ان انا خلاص قربت دي اخر وحدتين، فلما احط الخرزة هنا هتقفل معايا اخر وحدة، بس اخر وحدة هتلاقوها ايه مش مرتبطة ببعضها، الخرز مفصول عن بعضه او مش داخل فيه الخيط، فبدخل انا فيه الخيط رايح جاي واعمل فيه عقدة علشان يبقى متثبت معايا ويبقى الشكل كله مشدود زي بعض بالظبط بالشكل ده. كده برجع فيه الخيط واعقده على الخيط اللي كان موجود بحيث يبقى متثبت معايا ويبقى كله تمام بالشكل ده اهو. وخلاص كده نقدر ان احنا نقص الخيط الزيادة بعد ما ندخله برضو هنا في الجوانب علشان ما نيجي نقصه ما يبقاش باين قوي الطرف اللي احنا قصينه، ويبقى كده الموضوع باين خلاص والميدالية جاهزة او الدلاية اللي احنا هنركبها في الميدالية جاهزة. لو ما شفتوش باقي سلسلة الحروف شوفوها وتابعوا القناة يويو مجدي هاند ميد، هتلاقوا باقي الحروف ان شاء الله.